The small intestine remains the most challenging segment of the alimentary tube to examine diagnostically. This is because its length, caliber, and overlaps fluid within the peritoneal cavity. The clinical diagnosis of small bowel disease is complicated by non-specific symptoms and low index of suspicion. This frequently leads to delay in diagnosis and treatment. So, the art of bowel imaging play an important role in assessment of small bowel disease. ايه هي الامaging modalities اللي ممكن نستخدمها عشان نشخص small bowel؟ اول حاجه abdominal radiograph. امتى استخدمه؟ مثلا لو العيان جاي لي بintestinal obstruction هقدر اشوف ان في air fluid level، او لو شاكك ان احنا عندنا perforation هشوف مثلا air under diaphragm. barium studies زي السمول باول follow through الانتيروكولايسيس. ultrasonography either هنستخدم conventional transabdominal ultrasound او الهيدروسونوجرافي. السي تي بقى ممكن نعمل conscious enhanced CT, CT angiography, CT enterocolysis and CT angiography. الام ار ممكن نعمل ام ار انتروجرافي وام ار انتيروكولايسيس. CT angiography and MR angiography. They are an emerging alternative to traditional fluoroscopy for the assessment of disorders of small bowel, as they allow excellent visualization of the entire thickness of the bowel loop and depict intra-enteric involvement. يعني أهمية السي تي والام ار إن إحنا مش بس بقدر أشوف الباول واليومن بتاعها، لا ده أنا بقدر كمان أشوف اللي حواليها والأفكتد سايد، يعني السايد إفكتس اللي حواليها ممكن أشخص الديزيز. ايه البرنسبل بتاعنا في السي تي والام ار انتروجرافي؟ لازم نالاو او نبروفايد adequate luminal distension as collapsed bowel loops من mimic pathology. لازم الباول عندي تبقى distended كويس عشان اقدر اقول ان الوول دوت فيه باثولوجي ولا لا، لان لو الباول collapsed على بعضه التو وولز هيبقوا على بعض فانا مش هقدر اوصل لتشخيص، او هقول ان في حاجه هنا او باثولوجي هنا وهو ما فيش حاجه اصلا. بستخدم ايه؟ بستخدم مانيتول 20%. هو بيأكت از هايبر اوزمولار ايجنت، بيرمين بيخلي او يريتين الفلويد جوه الباول لوبس. بالنسبه للتكنيك بتاع السي تي انتروجرافي والام ار في حاجات مشتركه بينهم. اول حاجه البيشنت بريباريشن، مهمه قوي ان انا اقول للعيان ان هو يبقى في لو ريزيديو دايت لمده 24 ساعه قبل الفحص. لو ريزيديو دايت يعني دايت في لو فايبرز عشان اقلل الباول ديستنشن واقلل كمان البرستاتيك موفمنت بتاعت الباول. 6 to 8 hour fasting before imaging وريكتال انيما 3 hours before examination. طيب ايه الاورال كونتراست اللي انا بديها؟ في الاثنين انا بدي حاجه اسمها نيوترال اورال كونتراست. يعني ايه نيوترال اورال كونتراست؟ يعني ميه مش حاجه منوره. بوزيتيف اورال كونتراست يعني صبغه منوره. نيوترال يعني انا بدي ميه بحيث ان انا اشوف الوول والميوكوزا بتاعه الباول واقدر اشخص من خلالها. عباره عن ايه الخليط بتاع النيوترال اورال كونتراست ده؟ هو عباره عن ميكتشر من 350 مللي مانيتول 20% عليهم 1150 مللي ووتر. العيان بيبدا يشرب 40 دقيقه قبل الاكزامينيشن. يعني بقول للعيان قبل ما ابدا الاكزامينيشن بتاعي ب 40 دقيقه انت هتبدا تشرب. هيشرب ازاي؟ هيشرب كوبايه كل 10 دقائق، يعني تقريبا 250 مللي كل 10 دقائق. وطبعا بديله انتي سبازموليتيك ايجنت زي الباسكوبين عشان اقلل البريستاتيك موفمنت واقدر اشوف الباول كويس. طب ايه الاي في كونتراست اللي انا بستخدمها؟ احنا اتفقنا ان احنا بنستخدم نيوترال اورال كونتراست. ايه الاي في كونتراست؟ بستخدم للسي تي الالترا فيست وللام ار الصبغه بتاعتي اسمها ماجني فيست. هنتكلم بقى عن السي تي انتروجرافي. السي تي انتروجرافي انا بعمله ازاي؟ على سي تي سكانر. لازم السي تي سكانر دوت يبقى مالتي ديتكتور. اوكي؟ باخد تو فيزز، يا اما باخد حاجه اسمها سنجل فينس فيز، يعني انا بحقن الصبغه وبعدين باخد فيز اسمه سنجل فينس فيز او انتريك فيز، او يعني دي طريقه. الطريقه الثانيه ان انا باخد ديول فيز، احقن الصبغه واخد ارتيريال واخد فينس. بستخدم الديول فيز ديت في حالتين بس، لو انا عايزه اسس الميزنتريك فاسكليتشر او شاكه ان في جي اي بي. وطبعا لازم اعمل اكزيال كرونال وساجيتال ريفورماتد ايمجز. دي صوره سي تي انتروجرافي. زي ما احنا شايفين ان اليومن بتاع الباول ديستندد كويس. البوينتر مش شغال. هحاول استخدم الماوس.
دي الجوجينال لوبس. الجوجينال لوبس الماكسيمم دايمتر للجوجينال لوبس، الماكسيمم دايمتر للجوجينال لوبس دايمتر مش اليومينال ثيكنس، دايمتر 3 سم، والايليال لوبس 2 سم. زي ما احنا شايفين برضو ان الجوجينال لوبس الفالفري كونيفنس بتاعتها تخينه او بروميننت، فاكسبتت ان انا اشوف الثيكنس بتاع الجوجينال لوبس لغايه 3 مللي، لكن الايليال لوبس يا اما 1 مللي او لو هي adequately extended ممكن ما اشوفش الوول بتاعها. بالنسبه بقى للام ار انتروجرافي، احنا الجهاز اللي بنستخدمه لازم جهاز قوته عاليه، فبنستخدم جهاز 1.5 تسلا، والكويل اللي بنستخدمه يا اما تورسو او بادي كويل. الكويل ده اللي بيتحط على البيشنت لما بيدخل على الجهاز عشان يتصاب. ايه السيكونس بتاعتنا في الام ار؟ نتفق ان احنا بناخد 2 سيكونسز، في حاجات بري كونترست وفي حاجات بوست كونترست. البري كونترست انا باخد اكزيل وكرونال تي2 سبير وبالانسد اف اف اي و3 دي سترايف. والبوست كونترست انا باخد دايناميك. في الام ار انا باخد دايناميك فيوز. دايناميك معنى ايه؟ ان انا بصور ارتيريال وبورتال وديلي. الارتيريال باخدها من 20 30 ثانيه تقريبا بعد حقن الصبغه، البورتال 60 ثانيه والديلي 180 ثانيه. ما بين البورتال والديليت باخد اكزيال سرايف ايمجز. طبعا احنا عارفين ان الام ار التصوير بتاعه بياخد وقت اطول من السي تي، فانا مش زي السي تي ممكن الحق اصور كله ورا بعض، فاللي يهمني الكرونال ايمجز اخدها دايناميك وباخد في النص اكزيال ايمجز. طيب ايه ميزه السي تي انتروجرافي؟ ميزته زي ما قلنا السكان تايم بتاعه اقل من دقيقه، سريع، greater spatial resolution, less expensive than MRI, وprovide luminal وtransluminal and extramural sign of small bowel intestinal disease. طب عيوبه ايه؟ exposure to ionizing radiation. مشكلة الايونايزنج radiation مش بتبقى من مرة، مشكلتنا في العيانين مثلا اللي بيعملوا فولو اب، الفولو اب بنعمل multiple examination فانا كده هعرض البيشنت لايونايزنج radiation كتير، او العيانين الصغيرين البيدياتريك بيشنتس، فساعتها بفضل ان انا اعمل ام ار، وطبعا conscious induced nephrotoxicity. طيب مميزات الام ار انتروجرافي ايه؟ طبعا absence of ionizing radiation، evaluation برضه الانتاير سيكنس بتاع الباول والسراوندينج ميزنتري وبيريمتريك فات، واهم حاجه فانكشنال اسسمنت. يعني انا عندي يعني طريقه في الام ار اسمها سيمي ايمجز. السيمي ايمجز دي انا ممكن اشوف الباول قدامي وهو بيتحرك، فممكن اقدر احدد الباول ديت البريستالسيس فيها اخبارها ايه، لان هي لو سكيميك هتبقى ابريستاليك. وطبعا اسسمنت اوف سوليد اورجنز حوالي. عيوبه طبعا اكزام تايم تقريبا بياخد نص ساعه، لازم هاي بيشنت كومبلاينس لان احنا عندنا عيانين كلوستروفوبيك وعيانين ما بيقدروش يستحملوا يقعدوا نص ساعه جوه الجهاز. اكسبنسيف، وطبعا ليه كونترا انديكيشن زي مثلا لو عيان مركب بيس ميكر. ده صوره الام ار انتروجرافي، بس الام ار انتروجرافي ده مش حلو لان في سب اوبتيمال باول دايليتيشن، العيان شرب وصورناه على طول، فكل الاورال كونترس موجوده في الاستومك والباول كولابس، فانا انا ما اقدرش اشخص منه حاجه. ده بقى صوره ام ار انتروجرافي والباول ديستندد. استنينا على العيان شويه الباول بقت ديستندد، شايفين الجوجنال لوبس والفالفي كونيفنس بتاعتها والايليال لوبس في البلفس باينه وواضحه جدا. ده برضه صوره ام ار انتروجرافي ومورياني تفاصيل الميوكوز الفولز بتاعه الديودينم وبتاعه الجوجنال. ام ار انتروجرافي للايليال لوب، طبعا احنا واخدين بالنا ان الثيكنس الانتاير ثيكنس بتاع الايليا اقل بكتير من بتاع الجوجنال، وهو ده الصح بتاعنا، يعني ده معناه ان احنا العيان ده نورمال عشان هنشوف الابنورمال بعد كده. ده امثله كده للسيكونسز بتاعتنا، يعني اعدي عليها بسرعه كده. ده كرونال تي 2، ده without contrast without fat set وده with fat set. ازاي بعرف الفات سيت؟ بسمي الميزنتريك فات بلاقيه طفل اسود، يعني هنا ابيض الميزنتريك فات ابيض، هنا الطفل. ده كرونال بالانسد اف اف اي برضه without fat suppression with fat suppression. ده الدايناميك بتاعي، انا كده واخده اول صوره without contrast، ثاني صوره بعد 40 ثانيه، ثالث صوره بعد 60 ثانيه.
ازاي اقرا سي تي انتروجرافي او ام ار انتروجرافي؟ في بوينتس معينه لازم افولفيل البوينتس دي عشان اقدر اقول انا كده خلاص انا كتبت تقرير سي تي انتروجرافي او ام ار انتروجرافي. اول حاجه انهانسمنت باترن، length of involvement, neural thickness, المازنجي واليومينال contents. الانهانسمنت باترن دوت ليه كذا طريقه. مثلا ممكن يبقى حاجه اسمها وايت انهانسمنت باترن. وايت انهانسمنت باترن هلاقي البول كله منور قدامي. بيحصل فين؟ في حالات كتير. مثلا اشهر حاجه acute inflammatory bowel disease. جراي انهانسمنت باترن. جراي يعني ايه؟ يعني الباول وول طفى عندي، ما بقاش واخد النورمال كونترس بتاعت الفايبل باول. بيحصل فين؟ بيحصل في حالات الاسكيميا. تارجت ساين. التارجت ساين عندنا تو تارجت ساين، في تارجت ووتر وتارجت فات. تارجت ووتر مثلا بتحصل زي حالات البورتال هايبرتنشن والسودو ممبرينوس كولايتس او تايفلايتس. تارجت فات ممكن تحصل في الكرونيك استيف كولايتس، كرونيك كرونز والاوبيزيتي. وطبعا الجاز بيحصل في اشهر حاجه سكيميا. ده بالنسبه للانهانسمنت باترن. تاني حاجه هنعلق عليها في الفحص بتاعنا لينس اوف انفولفمنت. لينس اوف انفولفمنت بتاعنا ممكن يبقى فوكال، سيجمنتال او ديفيوز. والفوكال في فوكال اقل من 5 سم وفي فوكال من 5 ل 10 سم، وكل حاجه فيهم ليها تشخيصها او بتجايد مي ان انا اقول انا ممكن الحاله ديت اشخصها كذا. ثالث حاجه الميورال ثيكنينج. الميورال ثيكنينج برضو بنقسمه بالنسبه لنا يعني ثلاث حاجات، مايلد ومودريت وسيفير. كل حاجه منهم برضو بتسجست ان ممكن اشخص ديزيز معين. طيب ايه هي كلينيكال ابلكيشنز بتاعت السي تي والام ار انتروجرافي؟ يعني ايه الامراض اللي ممكن تجي لي او ان انا اقدر احلف ان هنا في الديزيز الفلاني. انفلاماتوري باول ديزيز، باول ماسز، سيلياك ديزيز، ميزنتريك اسكيميا اند جي اي بليدنج. اول حاجه هنتكلم عنها انفلاماتوري باول ديزيز، وطبعا التو مين كاتيجوريز بتاعتها استيف كولايتس وكرونز ديزيز. Crohn's is a transmural affecting any part of GI tract. لكن الاستيف كولايتس بيأثر الميكوز، يعني الكرونز بياخد ميكوزا، سب ميكوزا، سيروزا، لكن الاستيف كولايتس بيأثر على الكرونيك ميكوزا. طيب حضراتكم بتبقوا عايزين تعرفوا ايه مننا في التقرير؟ presence, localization and extent of disease. لو في complications زي structures, abscess, fistulas والdisease activity. دي مهمة قوي، اعرف الديزيز دوت active ولا fibrotic، لان التريتمنت بيعتمد. لو active هيبقى medical treatment، لو fibrotic لا العيان هيدخل عمليات. بالنسبة للكرونز ديزيز، ايه الفيتشرز بتاعة الاكتيف كرونز ديزيز في الاشعة عندنا؟ ميكوزال هايبر انهانسمنت، وول ثيكنينج، ميورال ستراتيفيكيشن. ميورال ستراتيفيكيشن ديت نوعين، باي لامينر وتراي لامينر، وهنشوف صور ليه. بروميننت فازا ريكتا اللي هي بتدينا حاجه اسمها كومب ساين وهنشوف صورها. ميزنتريك ليمفادينوباثي اند ميزنتريك فات سترين. دي صوره سي تي انتروجرافي. زي ما احنا شايفين هنا في باول لوب سيجمنت، وفي باول لوب فيها ميورال ثيكنينج وميوكوزال هايبر انهانسمنت. الثيكنس بتاع الباول لوب ديت مختلف عن اللي جنبه، والانهانسمنت اكتر من اللي جنبه. والصوره الثانيه ديت شايفين البروميننس بتاع الميزنتريك فات، يعني الميزنتريك بلاد فيسلز. الميزنتريك بلاد فيسلز اللي داخل السيجمنت دي كتيره، فبتدينا منظر الكوم ساين اللي هو منظر المشط. ده برضه صورة سي تي انتروجرافي موريانا في سيجمنت من السمول باول وفيها ميوكوزال انهانسمنت وميورال سيكنينج. الميوكوزال انهانسمنت هنا مدياني منظر اسمه الباي لامينر. الباي لامينر يعني عندي الميوكوزا بس هي اللي منوره. دي بقى تراي لامينر. تراي لامينر يعني عندي الميوكوزا والسيروزا منوره، وان بتوين سب ميوكوزا هايبو اتينيويت. دي برضه سي تي انتروجرافي موريانا بقى احنا عاملين فوليوم اسمه فوليوم راندرنج. الفوليوم ده بنقدر نشوف منه صوره اكنها عامله زي 3 دي شويه يعني. في بروميننس للميزنتريك فات وميزنتريك فيسلز مديانا منظر الكوم ساين اللي كنا اتكلمنا عنه. ده معناه ان السيجمنت ديت فيها باثولوجي، يعني الفيسلز اللي رايحه لها كتيره. ده صوره ام ار انتروجرافي موريانا برضه الميورال ستراتيفيكيشن.
نفس الكلام neural stratification في MR angiography. MR angiography مبينه لنا الكومب ساين. وفي حاجه مهمه قوي هنا عندنا، في هنا lymph nodes. احنا الصور ديت واخدينها فات سات بيبين لنا اي حاجه واخده enhancing lymph node ديت ساين كده بتنور عندنا ان الديزيز ده اكتف. ده برضه سي تي انتروجرافي مبينه لنا تو ستراكشرز والباول لوب ان بتوين دايليتد. ديت اسمها سكاب ليجنز ديت مهمه قوي في ان انا اشخص كرونز، لان كرونز من ضمن الحاجات اللي بتميزه سكاب ليجنز غير الاستيف بيبقى كونتينيوس افكشن. الكرونز بيبقى فيه سكاب ليجنز، يعني ياخد سمول باول ويسيب اللي جنبها وبعدين ياخد سمول باول تاني. طيب احنا عرفنا الاكتيف كرونز ديزيز. امتى اشخص ان الديزيز ده بقى فايبروستينوتيك؟ It's important to identify fibrotic structures because they are unresponsive to medical treatment. يعني ما يجيليش عيان ستينوتيك فايبروستينوتيك ونقعد نديله الميديكال تريتمنت، لا ده عيان لازم هيدخل عمليات. On CMR images, fibrotic structures appear as a peristaltic bowel segment that often demonstrate fixed neural thickening and luminal narrowing. ده دايجرام كده بيبين لنا الفرق ما بين الانفلاماتوري ديزيز والفايبروتيك ديزيز. عندنا في الانفلاماتوري ديزيز دي الميوكوزا، السب ميوكوزا، السيروزا. عندنا بيبقى فيه انهانسمنت في الميوكوزا والسيروزا، والان بتوين سب ميوكوزا بتبقى هايبو انتنس عشان الإديمة. لكن الصورة اللي تحت دي ده عيان فايبروتيك. السب ميوكوزا بقت دارك سيجنال انتنستي باينه لنا هنا، فبتدي منظر اسمه الهالوسايد. ده معناه ان السيجنال دي بقت فايبروتيك خالص. ده برضو MR انتروجرافي مبينه لنا نيورال ثيكنينج وفايبروزس في الديودينم، وبروكسيمالي الباول لوبس دايليتد. فايبروزس ليه؟ فايبروزس عشان مديه دارك تيتو سيجنال، يعني العيان دوت فايبروتيك ستينوتيك، السيجمنت دي مش هتفك تاني. طيب امتى اقول ان الديزيز ده بينتريتنج؟ بنتريتنج ديزيز يعني حصل كومبليكيشن زي ايه؟ زي فيستيرا، ساينس تراكس، وابسيسيز. فكرتهم ان هم انفلاماتوري تيشو. انفلاماتوري تيشو هياخد افيد كونتراست في الفحص بتاعي، فهينور لي قوي. The presence of penetrating disease in absence of abscess often alters medical therapy. يعني طول ما عنديش abscess خلاص انا ممكن اتعامل ميديكال. ده سي تي انتروجرافي بيبين لنا انتيرو انتريك فيستولا. دي فيستولا ستراك ما بين ايليال لوب وايليال لوب. ودي فيرشوال كولونوسكوبي. فيرشوال كولونوسكوبي مبين لنا نفس التشخيص، وطبعا في بروكسيمال دايلاتيشن للسينوتيك ترانسفيرس كولون سيجمنت. ده برضو MR انتروجرافي لعيان ألسيف كولايتس. لو ركزنا في الصور اللي تحت دي بالصبغه هنلاقي في انهانسمنت في الديسندنج كولون، سيركمفرنشال نيورال ثيكنينج، ونفس القصه في الايليم. الكونديشن دي كنا بنسميها الباكوش ايلايتس. دي صوره MR انتروجرافي لعيان عنده ألسيف كولايتس. شايفين الميورال ستراتيفيكيشن وناروينج لليوم. طيب احنا كده خلصنا انفلاماتوري بقى، هنخش على السيلياك ديزيز. السيلياك ديزيز دوت هو عباره عن مال ابسوربشن ديزيز. السمول باول ميوكوزا براني افكتد resulting in villous inflammation destruction with resulting induction of crypt hyperplasia. الديستركشن هيبقى من duodenum progress distally to the ileum. Loss of villi which absorb fluid and hypertrophy of crypts which produce fluid result in chronic fluid excess in the small bowel unit. بنسمي الكونديشن دي جوجنايزيشن اوف ايليوم. ترانزيانت سمول باول انترسبشن، ومعانا ميزنتريك ليمف نودز، واشهر كومبليكيشن للسيلياك ديزيز الليمفوما. ده اكزامبل للسيلياك ديزيز. دي سي تي انتروجرافي. ده الليفل دوت بتاع الجوجنم والليفل ده بتاع الايليوم. احنا شايفين الصوره اتعكست، بقى الجوجنم سموث والايليوم بقى ثيكند وفيدري ابيرنس.
دي برضه صوره سي تي انتروجرافي لعيان سيلياك. شايفين تو انهانسنج بوليب في اليومن. البوليبس ديت باثولوجيكالي بروفد ليمفوما. العيان دوت اتشخص ليمفوما ككومبليكيشن للسيلياك. تالت حاجه سمول باول نيوبلازم. السمول باول نيوبلازم يا اما بيناين زي الهامرتوما والبوليب، او ماليجننت زي ادينوكارسينوما، كارسيناي، ليمفوما وجاست. دي صورة MR انتروجرافي لبيشنت كان بيشتكي من abdominal pain وسكين بيجمنتيشن. لما عملنا الMR انتروجرافي لقينا فيه بوليبس، مالتيبل بوليبس موجودة جوه الباول لوب. العيان دوت اتشخص بيتش جيجرز سيندروم. ده برضو MR انتروجرافي لعيان ادينوكارسينوما. MR انتروجرافي العيان دوت احنا شفنا فيه حاجه لو سيجنال انتنستي جوه الايليا لوب. الماس ديت بعد الكونترست خدت افيد كونترست انهانسمنت، والباثولوجي بتاعه طلع كارسينويد. الكارسينويد دي الكاركترستيك بتاعته ان هو بيبقى لو سيجنال انتنستي في تي 2 بياخد افيد انهانسمنت. ده سي تي انتروجرافي العيان احنا شايفين انترسبشن، بس مش شايفين انترسبشن بس، لا ده في سيركمفرنشال ميورال ثيكنينج وهايبر انهانسمنت. العيان دوت كان ليمفوما، ومن ضمن الكومبليكيشن بتاعته انه حصل انترسبشن. MR انتروجرافي مبينه لنا ان في سوفت تيشو ماس ليجن اتاتشد للايليوم. الماس ديت فيها فوساي اوف هامرج وسنترال بريكنج داون باثولوجيكالي بروفد كيست. الابلكيشن اللي بعد كده الجي اي بليدنج. امتى اعمل سي تي انتروجرافي MR انتروجرافي العيان عنده جي اي بليدنج؟ اسباب الجي اي بليدنج كتيره جدا، لكن الانجيوديسبليزيا is the most common cause of occult GI bleeding. بيشنت طبعا اللي suspect GI bleeding بيعملوا upper و lower GI endoscopy، لكن لو الريزلتس is negative او inconclusive ممكن ساعتها نعمل السي تي انتروجرافي. زي ما قلنا في الاول خالص ان احنا التكنيك بتاع السي تي انتروجرافي او الMR ان احنا بنعمل سنجل فينس فيز، لكن في حالات الجي اي بليدنج انا باخد تريبل فيز اللي هو ارتيريال وانتريك وديليت. ده سي تي انتروجرافي لبيشنت كان عنده جي اي بليدنج. اللي شايفينه هنا ده فيه بليك. البليك ديت غريبه يعني مش مكانها، انا ما عنديش ميورال ثيكنينج، الوول كويس، في بليك الانهانسمنت بتاعها زايد عن اللي حواليها، يعني دي حاجه مش طبيعيه. البليك دي فعلا كانت انجيو ديسبليزيا. برضو ده اكزامبل تاني لعيان سي تي انتروجرافي كان بيشتكي من جي اي بليدنج. هنا ترانسفيرس كولون في سيجمنت في الوول بتاعها في بليك اوف abnormal enhancement. ده another case of angiodysplasia. ميزنتريك اسكيميا. عندنا 3 اسباب مهمين جدا للميزنتريك اسكيميا. ايه هم؟ arterial occlusion or compromise، venous occlusion، low flow status زي البور كاردياك اوتبوت. severe mesenteric artery occlusion اشهر حاجه تعمل لنا ميزنتريك اسكيميا. السي تي انتروجرافي بقى بيخلينا نشوف ايه؟ الميزنتريك فيسلز والفات ستراندنج والباول وول تشينجز، سواء في لو في ثيكنينج او ايديم. ايه السي تي انتروجرافي فيتشرز للباول اسكيميا؟ absence او delayed enhancement. عشان كده انا باخد sequential images او triple phase اللي هو arterial وفينس وديليد، عشان انا ممكن في الارتيريال ما الاقيش enhancement بس يبقى في delayed enhancement بعد كده في delayed phase. dilatation of involved bowel segment due to aperistalsis، pneumatosis intestinalis، وممكن يحصل hyper enhancement. hyper enhancement ده بيبقى حاجه اسمها reactive hyperemia due to reperfusion injury. ده سي تي انتروجرافي بيشنت شايفين هنا في سبير ميزنتريك ارتري في فيلنج ديفكت. الفيلنج ديفكت دوت ثرومبوس، والجوجنال لوبس ده مش جوجنال لوبس طبيعيه، في سيركمفرنشال ميورال ثيكنينج وهايبر انهانسمنت اللي احنا قلنا عليه جري انهانسمنت في اول الليكتشر. في كام كيس كده؟ 5 كيسز هنفكر فيهم مع بعض. الكيس الاولاني كان بيل بيشنت 30 سنه جاي كرونيك دايريا وفوميتنج ولوس اوف ويت، وعملنا له سي تي انتروجرافي. ايه الفايندنج اللي احنا شايفينها؟
intense uniform enhancement of iliac loops with short narrowed segments alternating with normal calipered one. engorgement للفازا ريكتا اللي هو بنسميه كومب ساين، ومالتيبل enlarged mesenteric lymph nodes. العيان دوت pathologically proved chronic. تاني حالة female patient 60 سنة referred with chronic diarrhea, loss of weight و recurrent abdominal pain. زي ما احنا شايفين في small bowel segment غريبة aneurysmally dilated مش طبيعية، وفيها marked circumferential neural thickening و enhancement. multiple أو diffusely enlarged abdominal lymph nodes, hepatomegaly, splenomegaly و splenic focal lesion. العيان دوت ليمفوما بالظبط. ثالث حالة في بيت بيشنت 40 سنة ريفير بكرونيك دايريا لوس اوف ويت. ده المنظر اللي كنا بنقول عليه ريفيرسال باترن جوجنايزيشن اوف ايليا. شايفين الجوجنا بقى سموث وممسوح، والايليا اللوبس هي اللي بقت تخينه ومديه فلاتري ابيرنس. ده عيان سيلياك ديزيز. رابع كيس ميل بيشنت 63 سنة لوس اوف ويت ورايت هايبوكوندريال بين. العيان ده عملنا له ام ار انتروجرافي، طلعت ان فيه circumferential neural thickening او ماس في الاسندنج كولون ولارج هيباتيك فوكال ماس ليجن. العيان ده اتشخص باثولوجيكالي ان هو ادينوكارسينوما ويز هيباتيك نوتس. اخر حاله ميل بيشنت 34 سنه جاي بيشتكي من كرونيك دايريا لوس اوف ويت اند ابدومينال بين. عملنا له سي تي ام ار انتروجرافي وطلع لنا ان في لونج سيجمنت من الديسندنج كولون فيها narrowing loss of Haustra circumferential neural thickening و enhancement. نفس الكلام موجود في التيرمينال اي. العيان ده كان ulcerative colitis ومعاه باك بوش ايلايتس. ايه take home message؟ CT و MR angiography are the most useful newer evolving imaging modalities for assessment of most small intestinal pathologies, as they allow excellent visualization of the entire thickness of bowel wall and depict extra enteric involvement as well, providing more details and comprehensive information. وبرشح انا my own paper ان احنا نقراه CT abdominal CT angiography imaging tool for chronic diarrhea. Thank you. شكرا رشا على الإليجنت برزنتيشن. في أي أسئلة؟ طبعا أكيد. أوكي، ميرسي جدا.